Born ready. يعني extremely well trained يعني for readiness. اسمي كارلا. حبيب برسوم. lately عم ركز على البينتينج وهيك. ما بحس identity fixed أصلاً. في شي فيه عبالي تضل mysterious، ما عبالي خبرها مثل ما هي. بدي خلي الاستاتيك تحكي أكتر. وأنا جربت أتهرب من هالشي growing up إنه ما بدي to be boxed، بس فهمت إنه حتكون boxed anyway. بقول أنا painter، حالياً I am a painter. درست comics و illustration بالقلبة على أساس it's a middle ground إنه أنا بالgraphic arts، بس لقيت حالي رحت عن جد أكتر شي نيش بركة بالgraphic arts. بحس بالكوميكس ما كتير قدرت أعبر عن شو بدي أقول. ومن هون وقتها شوي بلشت أنقل على painting أو like one image بلشت ارتاح. ومهم كمان إنه كان أعطي لحالي وقت استمتع بشو عم بعمل، لأنه الكوميكس كان كتير تفكير planning. بالبينتينج لأنه I'm enjoying the process وما بقى عم كون كنترول فريك على كل ستيب، بالعكس بخلي حالي ضيع وشو عم بعمل وشو عم بيصير مين أنا وهيك كل بينتينج، بس إنه روا بعرف حتقطع وقتها تخلص. كمان عندي مجال to reflect إنه ليك شو عم بتقلي. بتركها إنه تحكي معي، مش أنا بس بقرر شو بدي أحط فيها. بأول إكسبو حسيت لازم أكسر البرفكشنزم. ما كنت حاضرة تعمل إكسبو وإجتني الفرصة. قررت بعمل وبشوف شو بستنتج من الموضوع، شو بحس، شو عطاني شو ما عطاني. ركزت أكتر على عالم بيشبهوني أو من الكوميونيتي تبعي أو في شي فيهم بيحكي معي. بقعد معهم قبل بوقت حسب مين الشخص، بس فينا نعمل تارو، فينا نعمل هيك قهوة، فينا نعمل إنه حديث عن الحياة مثل هلأ بركة. من هون بلشوا التساؤلات كمان إنه الصورة تبع المرأة و how we portray women and women being objects of desire كل الوقت. هلأ على السوشيال ميديا أكتر وأكتر. فجأة شفت كيف كل شي حكينا عنه aligned ب one frame وخلص حسيت هي and I captured it. مين ما كان بيقطع كان بيقول واو الألوان at least. اليوم كارتست actually عندك كتير فرصة إنه أنت تعمل credibility لنفسك وأنت توصل شغلك وأفكارك بلا ما تعوز حدا، لأنه الفون هو عبارة عن كأنك حامل المجتمع بجيبتك، فيك تنوجد اجتماعياً بلا ما تضطر تكون نفسك أو تضطر تكون واقعي أو حقيقي. أو عرفت إنه صار فيها الإزازة. في عالم كتير بتعيش صارت لا هالشي حياتها هي الحقيقية ما كتير. صار عنا تندنسي إنه بصير بلش عيش من السوشيال ميديا بعدين بشوف شو بعمل بالواقع. شو إحساسي؟ إني قاعدة بتابلو تبعي طبيعي. إحساس كأنه بحب اللعبة. كيف الفن بيقلد الحياة والحياة بتقلد الفن وكيف ساعي بتلاقي الليميت بيناتهم. إنه بالنهاية what's reality أو
what's the essence of things أو شو الشيء الحقيقي. كل ما تكتشف حقيقة بتكتشف قد ايه في حقايق وقد ايه ما في شيء ثابت. أنا كتير emotional وعندي صعوبة هدي حالي وهدي my emotions. It was dysfunctional in so many situations in my life. Mainly مع العالم القراب. مش in my social friend circle, in my family circle. ما هو في ناريتيف بتخلق قبل ما أنت تخلق، اللي هي شو قرروا أهلك رح تكون من اسمك لأنه هن شو بدهم إياك، أو من الكلاشز مع أهلي إنه أنا ليه عم بنقي هالشي. وهيك أنت وأصغر بتتأثر إنه بتحس you are rejected for who you are. Before I turned 30, I couldn't focus on anything. I guess I was experimenting. يعني إن كان with life, إن كان with myself, إن كان with my work. I wasn't taking anything too seriously صراحة. وقت نقيت إنه أعمل فن, it came from a deep place, this decision, a deep need to express myself in ways that I couldn't. كل واحد بيعمل his own rules in art. I love this. أنت بدك تبطل فيكتيم براسك. أنا لقلي هيدا هيك بتتخطى من كل هالقصص، إنه بتقول أوكي صار اللي صار، كيف في أنا ما بقى إنه أحمل هالهم كل حياتي